السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا اليوم على قناة شوفوها. فيديو جديد اليوم انا في واحد l'appartement اللي هي للكراء، كاينه في premier étage في منزل كيتكون من طابقين. فكما كتشوفوا معايا هذا صالون، هنا عندنا واحد séjour صغير كما كتشوفوا، الغرفة الأولى فيها بلاكار وفيها واحد البالكو. فنذكركم هاد الشقة هذه للكراء، الطابق الأول، حي الوفاق، قريبة الكارفور ديال الوفاق. فكما كتشوفوا هذا هو المطبخ، هنا حمام، وهذه الغرفة الثانية حتى هي فيها بلاكار. نذكركم هاد الشقة هذه للكراء، الطابق الأول، كاينة بمنزل مكون من طابقين، تكون من جوج ديال الغرف وصالون. كما كتشوفوا معايا الشقة نقية وعندها واجهتين، يعني مشمشة مزيان ومهوية. هاد الشقة هذه للكراء كاينة في حي الوفاق، قريبة الكارفور ديال الوفاق. الثمن ديالها 4000 درهم. كتشوفوا معايا، اللي مهتم يتواصل معنا على الرقم اللي تيكون في صندوق الوصف. ومرحبا بالجميع والسلام عليكم.